السلام عليكم. ان شاء الله غادا نخدموا واحد la tarte كتجي زوينة وسهله. غنجربها معاكم، انا غادا نجربها. يا شتا عجبتني، قلت علاش لا ما نجربهاش معاكم. اللي فيها هنا عندي اوريو، كيف شفتوا راه دقدقتو، غنخلطو مع الزبدة دايبه. اول حاجة غادا نديرها هنا في هاد ال cercle هذا، انا راه وجدت ليه القاعدة ديالو. كيف كتشوفوا عندي هنا يطرو ديال الحليب، غندير فيه flan caramel. انا عندي هاد الباكيه هادي، كيف كتشوفوا الباكيه كبيرة كيكون فيها السكر. عندكم نص يطرو د الحليب، غديروا فيه جوج باكيات ديال ال flan، يا اما كراميل يا اما شكلاط على حسب الذوق ديالكم وانتم اللي بغيتو. انا هنا كندير 3 د المعالق في كل نص يطرو، يعني غندير 6 د المعالق، يعني غندير 12 معلقه هنايا في اليطرو ان شاء الله. هنا عندي ماريا، بيمو ماريا، هذا منين غنطيب انا ال flan ديالي غادا نضيفو على هذا مع ربعه ديال الفرماجات. بقاو معايا ان شاء الله. انا حيت دابا ما كاينش اللي شد ليا التليفون، غادا نبقى غادا معاكم دقه دقه. اول حاجة راه غادا نخوي الزبدة على هاد بيمو، غادا نبسها وغنديروها كقاعدة اولى. ما غاديش نبقى نطول عليكم في الفيديو، يعني دغيا باش تشوفوه كامل ان شاء الله. بقاو معايا، غنخلط هذا نديروه هنا في ال moule وانا معاكم. كيف كتشوفوا انا قاديت البيمو اوريو في ال moule هنايا في هذا الكادر هذا. غادا ندخلو دابا للثلاجه وغادا نفيضو ال flan. عندي هنا يطرو ديال الحليب، غادا نضيف ليه ال flan ديال الكراميل. انا غندير flan caramel، نتوما يمكن لكم ديروا اي flan كتبغيوه، هو من الاحسن يا اما كراميل يا اما شوكولاط، كيجي به زوين. هنا عندي ماريا قلت لكم غادا ندير الفرماج غير بعض الفرماجات، ولكن غتبقى ليا وحده ما كاينلاش نخليها، يعني غندير 5 د الفرماجات هنا مع ماريا. ومنين غنطيب ال flan غنخوي عليه وغادا نطحنو، باش غادا نخويه فوق من داك بيمو اللي درت ديال الاوريو هذا. دابا غنخليه وغادا ندير قلت لكم غندير 12 معلقه ديال ال flan. غنكمل وانا معاكم. انا راه درت ال flan كي قلت لكم، كل نص يطرو غديروا فيه جوج ساشيات ديال ال flan، يعني يطرو غادي ديروا فيه 4 ديال الساشيات. انا درت كي قلت لكم عندي flan الباكيه كبيرة، درت بالمعالق. انا دابا غادا نديه فوق البوطه عادي كيف كطيبوا ال flan ديالكم، كيف غيطيب ليا غادا نخويه فوق من هاد بيمو الفرماج ونطحنو ان شاء الله. بقاو معايا. كيف كتشوفوا ال flan ها هو طاب، خليته يبرد شوية حيت غادي نديرو في الطحانه، ما غاديش نديرو سخون، برد واحد شوية، راه باقي سخون ولكن المهم ما بقاش سخون، يعني يقدر يخسر ليا الطحانه. غادا نخويه في الكاس اللي فيه بيمون والفرماج. بسم الله. نتمنى ما يوقع والو، انا دايراه سخون. بسم الله. غنطحنو. ونتلاقاو. انا خويتو فوق من الطبقة الاولى، غندخلو دابا للثلاجه حتى يشد راسو، عاد غنخويو فوق منه واحد flan ديال القهوة ان شاء الله. بقاو معنا. ها هو وجد. دابا غادي نخويه انا فوق من الطابطه اللي بردات كيف كتشوفوا. بسم الله. صافي غندخلها مرة اخرى للثلاجه ان شاء الله، نتلاقاو في النهائي.